كم الساعة؟ كم الساعة؟ كم الساعة؟ إنها العاشرة. إنها العاشرة. إنها العاشرة. إنها العاشرة والنصف. إنها العاشرة والنصف. إنها العاشرة والنصف. العاشرة والربع. العاشرة والربع. العاشرة والربع. العاشرة إلا ربع. العاشرة إلا ربع. العاشرة إلا ربع. صباحا. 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 مساء. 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 ساعة واحدة. ساعة واحدة. ساعة واحدة. نصف ساعة. نصف ساعة. 5 دقائق. 5 دقائق. ثانيتان. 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 في أي وقت تبدأ؟ في أي وقت تبدأ؟ في أي وقت تبدأ؟ إنها تبدأ في الساعة 9 صباحا. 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 كم من الساعات يستغرق الأمر؟ كم من الساعات يستغرق الأمر؟ كم يوما يستغرق الأمر؟ كم يوما يستغرق الأمر؟ كم يوما يستغرق الأمر؟ منتصف الليل. منتصف الليل. منتصف الليل. ظهيرة. ظهيرة. اليوم. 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 أمس. أمس. غدا. غدا. بعد غد. بعد غد. هذه الليلة. هذه الليلة. صباح. صباح. بعد الظهر. بعد الظهر. مساء. مساء. الآن. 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 قريبا. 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 ما هو اليوم؟ ما هو اليوم؟ ما هو اليوم؟ ما هو اليوم؟ الاثنين. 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 الثلاثاء. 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 الأربعاء. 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 الخميس. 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 الجمعة. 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 السبت. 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 الأحد. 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 ما هو هذا الشهر؟ ما هو هذا الشهر؟ ما هو هذا الشهر؟ ما هو هذا الشهر؟ يناير. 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 فبراير. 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 يناير. فبراير. فبراير. مارس. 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 أبريل. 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 مايو. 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 يونيو. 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 يوليو. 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 أغسطس. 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 سبتمبر. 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 أكتوبر. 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 نوفمبر. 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 ديسمبر. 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 هذا الأسبوع. هذا الأسبوع. هذا الأسبوع. هذا الأسبوع. الأسبوع الماضي. الأسبوع الماضي. الأسبوع الماضي. الأسبوع المقبل. الأسبوع المقبل. الأسبوع المقبل. الأسبوع المقبل. الأسبوع المقبل. هذا الشهر. هذا الشهر. الشهر المقبل. الشهر المقبل. الشهر الماضي. الشهر الماضي. هذا العام. هذا العام. هذا العام.
العام المقبل العام المقبل العام الماضي العام الماضي موسم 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 ربيع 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 صيف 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 خريف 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 شتاء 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 ريح موسمية ريح موسمية ريح موسمية حالة الطقس حالة الطقس حالة الطقس حالة الطقس ريح موسمية شتاء خريف صيف ربيع موسم العام الماضي العام المقبل هذا العام الشهر الماضي الشهر المقبل هذا الشهر الأسبوع المقبل الأسبوع الماضي هذا الأسبوع ديسمبر نوفمبر أكتوبر سبتمبر أغسطس يوليو يونيو مايو أبريل مارس فبراير يناير ما هو هذا الشهر الأحد السبت الجمعة الخميس الأربعاء الثلاثاء الاثنين ما هو اليوم قريبا الآن مساء بعد الظهر صباح هذه الليلة بعد غد غدا أمس اليوم ظهيرة منتصف الليل كم يوما يستغرق الأمر كم من الساعات يستغرق الأمر إنها تبدأ في الساعة 9 في أي وقت تبدأ 2 5 دقائق نصف ساعة ساعة واحدة مساء صباحا 10:10 10:15 إنها 10:30 إنها 10 كم الساعة तो दोस्तों आप हमारी इस वीडियो को हंट दी नॉलेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। इस वीडियो में हमने आपके सामने टाइम एंड डेट को अरबिक और इंग्लिश में रखने की कोशिश की। खुदा हाफिज़, शुक्रिया।